في هذا الفيديو نشوفوا بعض التمريرات السحرية لرياض محرز، ال assist والتمريرات المفتاحية. بهذه التمريرة السحرية المحرز بخارج القدم لكيفن دي بروين. شوف هنا محرز كيفاش عطاها لكيفن دي بروين ووجد له ال assist. Assist كيما هذه يديرها محرز وميسي فقط، يديرها محرز واحسن لاعب في تاريخ افريقيا. نزيدو نشوفوا هذه التمريره السحريه لمحرز الفاردي. هنا محرز ملي كان مع ليستر سيتي، شوفوا هنا كيفاش كونترولاها وفي نفس الوقت assist الفاردي اللي قدر يراوغ الحارس. تمريره خرافيه. نزيدو نشوفوا هذه contre ليفربول. هنا محرز عطى كره الفاردي راس راس، خبطها فاردي كيما جات، هدف عالمي. تمريره احسن واجمل من الهدف. هذه التمريره يديرها محرز برك، تمريره طوليه مش normal، عطاها له فوق la défense. نشوفوا هذه التمريره اللي بالعقب، هذه التمريره فن، تمريره خرافيه. تمريره كيما هذه لحد الان انا شفت محرز برك اللي دارها. قالوا باللي صاحبه راه جاي من وراه وخبطها دخلت. نشوفوا هذه التمريرة الخرافية ثاني خاوتي. شوف هنا كيفاش راوغ مدافع اليونايتد وحشاها له واستنى فاردي دخل عطاها له وماركاها. شوف هنايا كيفاش حشاها له. شوف هذه ثاني خاوتي سحرية، هذه يديرها محرز برك. نزيدو نشوفوا نوع اخر من تمريرات محرز السحريه. شوف هنا كيفاش شاف فاردي قلع عطاها له في رجله، فاردي كسر رجله برك دخلت. هذه انت والضمير نتاعك. تمريرة أخرى من سحر رياض محرز. شوف هنا محرز كيفاش دخل وشاف ستيرلينغ خرج face à face لوباها عطاها له. محرز قد ما هو فنان في التمريرات الحاسمة قد ما هو فنان في التمريرات المفتاحية. شوف هنا كيفاش عطاها لدي بروين. وهذه ثاني محرز هنا دار ال contrôle تاعو. محرز قادر بزاف في كرات كيما هادو. محرز اذا دخل ال carré 18 تعرف باللي كاين assist. شوفوا هذه التمريرة ثاني، محرز في وضعيات كيما هذو ما يضيعولوش. هنا محرز في غرضو حبة حبة.